المعنى الحقيقي ديال كنبغيك وما نقدرش نعيش بلا بيك، كنقول لهاد الانسان هادي كنبغيك انا، والله انا ما نقدرش نعيش بلا بيك. تخيل معايا سيمانه ما شفتهاش، والله حتى البكي بغات تخرج لي، وحق الله العظيم. وكنتفرج فيها وكتخسر، ولكن غنعاود نتفرج فيها. علاش؟ كنبغيها صح. وتخيل معايا راه بنادم راه ما عارفش، كل نهار نفس الهضرة في الدار ولا في الزنقه، وشنو عطاتكم الخضرة؟ عمرك كله ضاع عليها، وشحال انفقتي عليها و jamais خليتيها. يا حبابي غير فهموني، راه الراجل هادي راه كنبغيها انا. راه شوف هادشي راه كنقولوا لكم راه التبوريشه، والله جات التبوريشه خارجه مني، التبوريشه كنبغيها انا. الانسان الوحيد اللي متعلق، راه شوف اكثر حاجة متعلق بها قلبي هي اكثر حاجة متعلق بها قلبي، انا كنبغيها، فهمتي؟ راه شوف راه تكون الامكانيات راه فين ما.